جلست حداه وبديت كندخل ليه الشك، كنقول ليه شكون اللي وكلك، ياك ماشي حد وكلك ولا شي حاجة. السيد بقى ساكت وما هضرش. المهم ما علينا، قلت ليه نوض نديك للطبيب. المهم نضنا مشينا للطبيب ويقول ليه الطبيب راه عندك واكل تسمم. اشنو كليتي؟ كليتي شي حاجة برا؟ منين جاك التسمم؟ صافي هنا زاد تاكد باللي شي حد وكلو. ايوا جاية في الطريق وانا ندب، ميمتي على زماني شكون وكلو ليا، ميمتي على زماني وغيمشي ويخليني. ايوا هي هذيك. وصلنا للدار، ايوا ما نعاودش ليكم غير مني ولا منه. كنزيدو شوية ديال الدواء ديال الاكتئاب، وفي نفس الوقت كنكب ليه شوية ديال ال sirop ديال الماكلة، تجريه الكرش في الماكلة ونعطيها له، وعاد كنعطيه الدواء ديالو اللي يعالجو. السيد ما قادرش يوقف على رجليه، ما نعاودش لكم حالته، ولا صفر صفر صفر، وجهه ما كيبشرش بالخير. ايوا عطية وزيدو، هو بغى يتصاحب عليا وبغى يجيب عليا الضره. ايوا راه نوريه شغلو فين وعلاش قاده انا. المهم صيفط بنتي باش تجيب ليه التعبئه، قال لها سيري جيبي لي التعبئه، خاصو يعيط لصاحبته.